السلام عليكم الاخوان. المهم هذا الفيديو غادي يكون هو اول فيديو على حملة الادسنس، واخا جميع المشاكل اللي كيطراو في الجروب مؤخرا مي بارك علينا غير الف كاع لا استافد بارك علينا. المهم غادي نبداو الادسنس، غادي يتفرق ثلاثة الانواع، ماشي ثلاثة الانواع، ثلاثة الفقرات. الفقرة الاولى او اليوم هو غادي يكون كيفاش تصاوب سيت ويب ديالك، وكيفاش تقاد ليه التيم ديالو عن طريق ووردبريس وتصيفطهم لصحاب جوجل ادسنس باش يقبلوا لك. هو الجواب راه الا تعطل كاع شهر، ولكن انت هاد الشهر واش غادي تبقى تسناهم تيجاوبوك عاد تبدا؟ لا، في النهار الثاني مثلا ولا من بعد يومين غندلوح عاوتاني بوست اخر كيفاش تجلب الترافيك للموقع ديالك عن طريق الفيرال، بحال هادوك لي كويز اللي كيدير يونس قاسمي فهو طالع ليا هنا او عن طريق ادسنس اربيتراج، بزاف لي ميثود. المهم ان شاء الله حنا غنحاولوا نطرقوا لكلشي، وديك الساعه ملي غادي تقبل لك الادسنس الموقع ديالك غادي تبدا الخدمه، وان شاء الله كلشي يمشي واد. نصيحه، عندك فلوس يعني عندك كارت فيزا عندك باي بال، ما تجوعفش على راسك، ماشي تقول حق ريد هذا ميثود فابور اجي نخدم بها. لا، ريد هذا الميثود فابور غير على قبل الناس اللي ما عندهمش فيزا ولا باقي ما خرجتش لهم ولا باقي ما دوروا الصرف. عندك سيرشري دومين بوان كوم و هوستينغ بفلوس، راه هوستينغ داير شي $10 ودومين داير شي $2 وراه ما تخدم. حنا هاد الميثود اللي غادي نديرها للناس اللي ما عندهمش. شنو هو دومين؟ شنو هو هوستينغ؟ دومين هو بوان مثلا بحال فيسبوك بوان كوم، هذا هو دومين. هوستينغ هو داكشي اللي كيخليك تحكم في هادشي، تحكم في هاد السيت، تبدل هاد التصويره، تبدل هذا. الهوستينغ حنا ما غاديش نخدمو به، فقط اللي غادي نديرو به هو نانستاليو به ووردبريس. حتى ووردبريس غيدير لينا الخدمه كلها، الداشبورد ديالو هو اللي غادي نخدمو به. هاد ووردبريس هادي هي خدمتو. اما الهوستينغ خدمتو فقط في الاول غادي نحتاجوه باش نانستاليو فيه ووردبريس. المهم غنخدم فرينوم اللي غادي يعطينا الدومين. فرينوم غتدخل ليه، وبالنسبه للهوستينغ غادي نخدمو برو فري هوست. هادو كلهم فابور، ما بغيتش ندير هادوك ديال البين حتى ماشي مضمونين باش يبقى عندك ديما، ماشي معقول السيت ديالك تكون خدام به وشويه يتسد ليك. نورمال نخليو داكشي كله. هادي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فلوس. غادي دير كرييت اكونت. تقريبا احسن هوستينغ بالفابور هو هذا، جربتهم كلهم. الايمايل انا عندي واحد الايمايل، يلا صوبة جوافة نخدمو فيه. دير جيميل ديالك، عندك دير ليا طومبوان. من بعد هادشي تاكتيفيه. رجعنا ندير واحد اكتيفاليزي قرا حتى اكتيفيتي، غادي خصني ندير اكتيفاليزي غادي تكون خدام. دونك راه تاكتيفا، غادي دير كرييت نيو اكونت. ملي يطلع لك بحال هكا صافي. اجيو دابا نجيو هذا فرينوم اللي غيعطينا دومين. نختار من الاحسن لونغلي، من بعد دير شي سيت باغي تخدم به، مثلا اس او ام عرفتي والو. هذا الدومين السيت ديالي باغي نسميه، غتكليكي هنا. هادو هما اللي يديرو الفابور، هما غتختار اللي بغيتي، بوان تشيكا، بوان ام اي، بوان جي ا، بوان. المهم انا نختار مثلا هاد بوان جي ا. جيت ناو. من بعد غادي دير شيك اوت. هنا بلاصة 3 غادي دير 12 شهر، وغادي تكليكي على هاد يو اس دي نس عندك تنسى. من بعد غادي دير يوز يور اون دين، وهنا غادي تاخد هادو دير لهم كوبي كول وحطها عاوتاني هنا واحد حولها بجوج. فاهمين؟ يوز دي نس يوز اور دي نس. مديرش دير فرينوم، ولا حنا راني نخدمو بدومين اخر. غادي دير كونتيني. الكونيكسيون شويه راه تقيده اليوم الحد.
نصيحة ما تصورش فيديو نهار الحد. الايميل غنخدمو بالجيميل ديالنا نيت. نديرو فيه من بعد غادي تمشي دير واحد لاكتيفاسيون فيريفيكاسيون، دير لي هكا وغترجع هنا غادي دير واحد اكشواليزي. لا بقى بحال هكا. نجيبو غير نهزو هادي ونديرو ليها هنا كوبي. مزيان. بالنسبة للفيرست نيم نسميو بسميت وفا اسيا. لا انا اسيا. كومباني نيم عندي ما ندير بها. ستريت سمي دير شي ستريت ديالك ولا شي حاجة. انا زيب كود وداكشي ديرو ديالك الحقيقي عندك انت. انا غير غنخربقو صافي. دابا كونتري قلت لكم داكشي الحقيقي ديالك هو اللي يكون عندك. ما دير درا موقع ديالك. فين هي مروق. قلب على كاع عندك النمرة ديالك. تسميو انا كنخربق. عندك شي واحد عايط في هاد النوامر ماشي ديالي النمرة. هذا باس. من بعد غادي دير اغري وغادي دير كومبلي. سيف دونت سيف من الاحسن دير لي سيف. دابا هو خدم اوردر كونفيرميشن. كليكي هنا. من بعد غادي تمشي للسيرفر وغادي دير ماي دومين. غادي تختار هاد الدومين ديالك لي صوبتي وغادي ديه هنا وغادي دير هادي كاستم دومين وطابي هنا. او قالك راه كاين يعني ديالك وكليكي هنا. من بعد تسنى واحد شويه بما تاكتيفاوالك. بقى تسنى واحد 2 دقائق 3 دقائق ودير اكتواليزي. تسنى واحد شويه بما دار هذاك. نوريكم نوريكم الكور اللي غادي نلوح لكم اللي غادي يكون هو اللي غادي تبازيو عليه الخدمه ديالكم. غادي تكون سميتو ووردبريس جوجل ادسنس. انا ديجا شاريه وديجا خدام به. غنلقاو هنا مايكو ديجا شريتو. هو الثمن ديالو داير $194. هنا التنقيط ديالو واعر. هو هذا الكور. انا حتى نشري في هاد الاكونت. هو هذا مولا. Guys, welcome to this course, WordPress tutorial for beginners and Google AdSense implementation. My name is Axel Mulat and thank you very much for purchasing in this course. I know there are lots of WordPress courses out. بزاف الحوايج. We will start our WordPress blog to our local computer. Yes, you can install a وغير يعطيك اللي تيم اللي تقدر تخدم به. We will download a software for our local web hosting SAMP and شحال من حاجة غتتعلم ليها وغادي تفهم. هو يعطيك لي غوسورس ديالو. المهم هو غيبدا معاك من الصفر هادشي كله. هو داك السيت اللي غادي تصاوب كيفاش غادي يكون. Hi guys, in السيت this اللي video تقبل في I will الادسنس. show you the WordPress website we built on this course, WordPress tutorial. ويبولد يعني اللي غادي نصاوبو. Below that هو كيفاش غادي يكون يعني السيت اللي يكون اكيد ان شاء الله غادي تقبل لك في الادسنس. شي بحال هكا هادو الاشكال ديال المواقع اللي كيتقبلوا في الادسنس. المهم نكور نطابي هنا
هادو هما الانواع ديال الاشكال اللي هذا هو اللي غادي تتعلم تصاوب. داكشي علاش تنقول لكم هو هذا الكور، وهذا الشيء الثمن ديالو الاصلي. هذا ديال 10 دولار الثمن اللي مصولدي، بقات لي 5 سوايع وحيد هاد الصولد هذا. التنقيط ديال الكور 4.5 فيه 7 سوايع، يعني تقدر تكملو في يومين ولا 3 ايام. لي كومونتير كلهم فيدباك زوين، كلشي تيشكروا على هاد الكور. الاحتياجات ديال الكور فينا خصو يكون عندك بي سي، ما تحتاج حتى شي حاجه، يعني ما قالك ما تحتاج تجربه. دونك خصك غير بي سي فقط، هو غادي يتكلف في كلشي، هو غادي يتكلف في كلشي. التاريخ ديال خاصك جوجل ادسنس عادي لا حتى هي ما طلباش منك، يعني هو غادي يتكلف في كلشي. فقط لا يمكن اللي خصك تحتاج انت هو دومين هوستينغ، هو اللي غادي نوريك هو اللي كنوريك في هاد الفيديو. نرجعو لخدمتنا هنا. هذا باقي كيدور، يعني غندير واحد اكشواليزي. صافي ملي درت اكشواليزي خدم، دير ماناج، غادي تمشي لكونترول بانيل. كنحاول الفيديو ما يكونش طويل، كتسناو واحد 5. كيف ما قلت لكم الاخوان، ما تقولوش لي راه حق السيرفر، ما تقولوش لي حق راه السيرفر ثقيل ولا السيرفر. راه قلت لكم هذا غير فابور، راه من الاحسن شري ساوا بلو هوست، هادو كلهم سيرفرات واعرين. دير اي ابروف. هادشي راه كله غير فابور، تا الدومين راه غير فابور، يعني انت ديك بوان جي ار تقدر ما تقبل. المهم هذا هو البانيل ما غاديش تخدم به بزاف، غير لا طرا شي مشكل ولا شي حاجه غتجي لهنا باش تانستالي الوورد بريس ديالك. غادي دير انستالي، من بعد HTTP حيد هاد دبليو بي، هذا هو السيت ديالك http://2.2/، هذا هو السيت ديالك. ماي بلوك تسميه فري LCYM، يعني السميه اللي تكون الفوق مثلا في هاد سي بانيل انت غادي تلقى في هذا الديسكريبسيون شنو غدير في السيت ديالك. كلشي فابور حاجه بحال هكا. شفتي شنو بغيت هنا الباس ديرو ادمين. انا راه درتو، اما انت خصك دير هنا راه دغيا يقدروا يديوه ليك، دغيا يقدروا يخوروك فيه. اللهم دير ادمين مودو باس، ديرهم باللغه العربيه من الاحسن. اكثر لغه اللي صعيب طيح عليها على اليوزر نيم والباسورد هي اللغه العربيه، حيت ما كاينينش لي وورد ليست ديالها. من بعد ملي كتسالي كدير انستال، راه كتسنى بما تانستال. اجي نضربو طليل على هاد الكور عشان انا باغي نقرا فيه شي حاجه. شوف هنا هذا باغي يوريك كيفاش الوورد بريس. انستال بلوك بوست، يعني كيفاش تكت بلوك بوست. Now we download already the sound package in the WordPress. المهم ورا غادي Next, and guys, this will be guys from sound. Open guys, and his name that each add your site title سايت تايتل. هنا فين غادي تكون خصك سايت تايتل واليوزر نيم and your username, of course. This is because public site. السيت دابا Finally, guys, we install our شي سيت كيف كيطلع، ولكن شوف السميه لوكال هوست سلاش. انت هو عادي يدبر على غيدبر على دومين وهوستين، يعني انت خاصك دومين وهوستين. راه هو هادشي اللي كنوريك انا. نشوف هذا فين وصل. صافي هو كمل. المهم ملي كيطلع بحال هكا كتسناو هاد الربع ساعه هكاك عاد شي تاكتيفها لك. هذا هو السيت ديالك، غنتسناو هاد شويه عاد يخدم. نشوفو راه عندنا شي زهر يدوز من الاول. كيف ما قلت لكم باقي شويه. انا نقطع الفيديو دابا شي واحد ربع ساعه ونرجع. حنا رجعنا دابا. دخلتي السيت ديالك راه خدام مزيان.
وهذا سر السيت ديالك. هادي الداشبورد ديالك، يعني باش تدخل زعما باش تتحكم في الداشبورد. هو هادشي كله كيف ما قلت لكم. انا هنا كتسالي خدمتي. هو هنا هاي انا فين هو راه هادشي اللي كيدير فيه تقريبا الاولاني، غير باش تصاوب السيت ديالك. خصنا نوريكم هادشي اللي وصل ليه هو هنا. هادي زعما اكسس. هاي الاخر ديال هنا راه هي اللي درت لكم هنايا، هي اللي درت لكم انا هنا. هاي هو من غير هو هنا. لاحظوا هنا شو سميتو لوكال هوست، يعني باقي كلشي في بير. لا انا اختاريت لكم اختاريت لكم الدومين وكلشي. انت خدمتك غادي تبدا من هادي، من هنا، من كرييت بلوك بوست غادي تبدا. بغيتي تحول هو هنا فين غادي تلقى واحد الفقره ديال فين هي ووردبريس لوكال هوست، يعني غيبدل من هاد لوكال هوست لايف سيرفر، يعني غادي تولي عنده سميه في السيرفر. هنا فين غيجي الكودادي وغيجي الهوستينغ باش تشري وغادي دير. حنا هاد الخدمه هي الاولى درتها لكم في هاد الفيديو، كلشي شرحته لكم. من بعد لا بغيتي تبدل من بعد راه كلشي هو غادي يشرحو. يعني انت غادي تبدا معاه من الاول، غتشوف الميثود ديالو، غادي تقرا معاه الكور. غادي توصل لهاد المرحله ديال الدومين هوستينغ، غادي تلقى راسك انت راك ديجا خدمتيه. فاهمين؟ هاي ديجا عندك هنا السيت ديالك. هو السيت ديالك. بغيتي عندك فلوس www.com، عشري وحيد عليا هاد الجهه. هادشي اللي كاين الخوت. تهلاو.